في قديم الزمان كان هناك غابة صغيرة. كان الشجر يتهامس لبعضه، والأزهار تلقح بعضها، والنباتات يستمتعون بوقتهم في الغابة. وفي يوم من أيام الربيع الجميلة، نمت بين الصبار وعباد الشمس زهرة متألقة. لقد كانت رائعة ببتلاتها القرمزية. مرحبا، اسمي رازي. أنا الصبار، سررت بمعرفتك. وريقاتك جميلة جدا يا روزي، أتمنى لو كانت لدي وريقات مثلك. شكرا، لكن لن يكون الجميع ذكي وجميل عطر، صحيح؟ أدهش رد روزي المتعجر في الجميع. لقد كانت زهرة متغطرسة بالرغم من أنها أزهرت للتو. واضح أنني أجمل زهرة هنا، انظروا لبتلات لامعة. هناك العديد من النباتات الجميلة، أنت فقط واحدة منهم. ماذا؟ كيف تجرؤين على مقارنتي بالصبار شائك هذا؟ أنا أجمل منه بكثير. لقد كان الصبار منزعجاً مما سمع، لكنه لم يرد. ليس جيداً ما قلته للصبار يا روزي، فأنت أيضاً لديك أشواك. في الواقع ليس لطيفاً مقارنة صبار بزهرة جميلة مثلي. ماذا تعلم أنت عن الجمال؟ فأنت لست وردة حتى. لا الصبار ولا عباد الشمس أو الأشجار استطاعوا أن يتأقلموا مع روزي، فقد كانت زهرة دائمة المدح لنفسها. مرت الأيام وأتى الصيف أخيراً. كان عباد الشمس سعيداً جداً بإشراق وجهه الأصفر، فقد كان يتبع الشمس طوال اليوم. بدأ الصبار بشرب الماء الذي خزنه طوال الشتاء، وأبقى نفسه صحيحاً وقوياً طوال الصيف، حتى الطيور كانت تقصده لتشرب منه. لم تستطع النباتات الأخرى أن تخزن الماء كالصبار لهذا الطقس، وبدأت روزي بالذبول بسبب العطش. متى ستمطر؟ يجب أن يأتي الشتاء حتى تمطر يا روزي. لكني بدأت أذبل من العطش، لقد ذهب كل جمالي. اطلبي مساعدة الصبار إن أردت. رأت روزي الصبار سعيداً بمساعدة الأزهار الأخريات، لكن كبرياءها منعها من طلب المساعدة. وعندما سقطت بتلة أخرى منها، وضعت كبرياءها جانباً وطلبت منه المساعدة. أهلاً صبار، أعتذر عن كلماتي القاسية معك ومع شجرة صنوبر. أنتما الاثنان جميلان ومفيدان للغابة جداً، هل بإمكانك مساعدتي أنا أيضاً؟ رأى الصبار أن روزي اختارت أن تكون متواضعة، لذا قرر أن يشارك معها الماء. لقد شعرت بالحياة مجدداً، وبدأت بتلاتها تلمع تحت أشعة الشمس. ومنذ ذلك اليوم تعلمت روزي ألا تحكم على أصدقائها بناء على شكلهم، لأنه رغم اختلافنا في الشكل، كل منا لديه جماله الخاص ونفعه.